في الحلقة دي هقول لك ازاي انت كلاعب مجاني تقدر انك تجيب جواهر كتيرة جدا من غير ما تدفع اي حاجة. تابع الحلقة للنهاية وتأكد انك هتستفيد. في وقت قليل جدا قدرت اني اجمع حوالي نص مليون جوهره غير الجواهر اللي انا استخدمتها الفتره دي، وده من خلال حاجات بسيطه جدا بعملها. يعني لا بشحن مثلا ولا بدفع فلوس علشان احصل على جواهر ولا بشتري عروض ولا الكلام ده كله، ولا بلعب وقت كتير جدا في اليوم. هو وقت قليل جدا اللي بلعبه في اليوم، وهقول لك دلوقتي انت تعمل ايه. اول حاجه، انت كلاعب مجاني او انت كواحد ما عندكش جواهر كتير جدا، اوعى انك تشتري نجوم مجد او تدور على انك تكسب الكنز، او تقول ممكن مثلا اصرف عدد قليل جدا من الجواهر ويجي لي ملايين جواهر او على الاقل نص مليون او حتى 100,000. في ناس بتصرف عدد كبير جدا جدا من الجواهر ومن نجوم المجد علشان تحصل على الكنز، لكنها في النهايه ما بتحصلش، وغالبيه الناس اللي بتحصل على الكنز بتكون من النخبه. فده اول فخ اوعى تقع فيه. تاني فخ وهو شبيه بده، اوعى انك تشتري عملات حظ. ال 100 عمله بحوالي 60,000 جوهره. ال 60,000 جوهره دول اقول لك على حاجه افيد من كده تعملها بيها. بلاش انك تشتري عملات حظ، لانك برضو نفس النظام هنا بتعتمد على الحظ، وانت على حسب ممكن تشتري ممكن تصرف 60,000 وما تكسبش حاجات كتير جدا. كل اللي استفادوا من مملكه تايكو انك تحصل على بعض الحاجات اللي ممكن تكسبها من هنا. ممكن في حاله واحده بس، انك تكون في مهرجان التحالف طالب منك مثلا انك تصرف عدد من الجواهر، او انك تقابل الوحش اكتر من مره. في الحاله دي يبقى مفيش اي مشكله من انك تصرف، هتخلص من ناحيه المهام في المهرجان، ومن ناحيه تانية هتحصل على بعض الموارد وبعض الحاجات اللي هتستفاد منها. مش هقول لك مش هتستفاد منها، لكن انك تصرف جواهر علشان تحصل على الكنز مش هتحصل على كتير جدا. يعني ممكن 100 عمله دول بال60,000 ما تحصلش غير على حوالي 10,000 بالكتير، ده لو حصل من الجواهر لما تقابل الوحش. نيجي بقى للحاجة المهمة والحاجات اللي أنا بعملها يوميا. هي أول حاجة هي الكنز الدفين. الكنز الدفين مهم جدا جدا جدا. الكنز الدفين ده هو محتاج شوية صبر بس، وبعد كده أنت هتحصل على أرباح من الجواهر اللي موجودة معاك من غير ما تعمل أي حاجة. كل اللي معاك إنك تعمل لها إيداع هنا، وبعد كده هتستثمر في الجواهر دي من خلال إنك هتزود أو هترقي المبنى ده لحد آخر مستوى، هيزود لك لحد 20% نسبة الأرباح بتاعتك. وما تنساش الأبحاث بتزود عدد مهم جدا، بتخليك تقدر تستثمر أكتر وتربح أكتر كمان في الكنز الدفين. بعد كده زي ما أنت شايف أنا لسه ما خلصتش، أنا رقيت المبنى لآخر مستوى لكن لسه ما خلصتش كل الأبحاث، وبستثمر حوالي 28,000 جوهر، بكسب زيادة عليهم 30,000 جوهر. بعد كده ودي حاجة عدد قليل جدا بيتكلم فيها، هو حدث الجحيم. حدث الجحيم ممكن تختار الأحداث السهلة يوميا إنك تخلصها، أو إنك تنجز الأحداث السهلة يوميا. هتكسب من كل حدث حوالي في 1800 وفي 1500 على حسب الحدث، وفي 1200. يعني في اليوم ممكن تكسب لك حوالي 5000 مثلا من الجواهر من خلال انك تخلص حدث الجحيم لو عندك تسريعات تكفيك. على مدار الشهر هتلاقي نفسك جمعت عدد محترم جدا من الجواهر بكل سهولة. كمان ما تنساش الأحداث الدائمة في اللعبة زي حدث مهرجان التحالف، وزي قدوة الممالك، وزي صدام الممالك، والأحداث اللي بتيجي باستمرار في اللعبة. الأحداث دي هتجيب لك عدد كويس جدا من الجواهر لما تخلص الفردي المطلوب منك. اخر حاجه نتكلم عنها ودي مهمه جدا جدا، ممكن تتابع الميدان. في الميدان كل 3 ساعات هتحصل على 500 جوهره لو انت في المركز الاول. في المركز الثاني هتحصل على حوالي 450 جوهره كل 3 ساعات. بشكل عام الميدان حاجه جميله جدا، هتكسبك جواهر وانت مرتاح جدا من غير ما تبذل اي مجهود. كل اللي عليك انك تتابع وحوش النخبه، او تشوف مثلا الناس اللي في الاول عندها وحوش زي مين، او بتستخدم انهي وحوش او انهي ابطال. كل اللي عليك انك هتشوف الناس اللي في النخبه مثلا او الناس اللي في المراكز الاولى بتستخدم انهي وحوش، وانت تستخدم الوحوش دي، وبعد كده هتلاقي نفسك بتتراكم او بتعد جواهر كتيره جدا من غير ما تبذل اي مجهود او تعمل اي حاجه. باستخدام الحاجات اللي انا قلتها لك في الفيديو دي، انا قدرت ان اجمع النص مليون جوهره اللي موجودين قدامك دول واكتر منهم بكتير، من خلال اني بتابع الحاجات دي يوميا، وبفتح اللعبه وقت قليل جدا. مش بفتح اللعبه كل شويه واتابع الحاجات دي، لا هو وقت قليل جدا اللي بفتح فيه اللعبه، ومن خلال كده اقدر اني احصل على الجواهر دي بكل سهوله. ده غير الجواهر اللي انا صرفتها. دي كانت حلقه النهارده، اتمنى انكم تكونوا استفدتوا. شكرا لكم على المشاهده. لو عجبتك الحلقه ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. اشوفكم في حلقه جديده.